بمواضيع اجتماعية ودينية ملتزمة ممزوجة بموسيقى عصرية. اختاروا لمسيرتهم الموسيقية عنوان عريض، هم فرقة هارموني باند. الشباب يسمعوا كلمة خير، يسمعوا كلمة خير بطريقتهم بأسلوبهم اللي فينا نوصل لهم إله. حلو. كرمال الشباب يسمعنا، كرمال نقدر نفوت لقلوب الشباب ليسمعونا. عفوية حسب المجتمع شو بده. حلو. جميل. من ما بعرف وين ونحط يعني منا عم يطلع الكلام والنغم اللي فينا نخلط فيها ال style الغربي. نعم. مع الشرقي. مثلا الشباب شو بحبوا يسمعوا؟ هذا style. فنحن الشباب يعني اللي قدنا اللي بيفهمونا بنفهمون.